الله الرحمن الرحيم. والآن حان أذان صلاة المغرب لهذا اليوم الثالث عشر من شهر ربيع من شهر 7 لعام 1437 هجرة. وهذا المنظر في جبال وصليخ برنية وبالقرب كذلك من جبال واردات. ونحمد الله على هذه النعمة، نعمة الغيث، مطرنا بفضل الله وبرحمته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. جزاك الله خير. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آتي محمد الوسيلة والفضيلة وابعث مقام محمود الذي وعدته. كان هذا صلاة المغرب لمساء يوم 13/7